کنار قدم های جابه سوی نینوا ره سپاری ستون های اینجا دراما به شوق حرمی شماری کنار قدم های جابه سوی نینوا ره سپاری ستون های اینجا دراما به شوق حرم شبیه رباب و سکینه برای شما بیقراری از این سختی و دوری راه به شوق تو باکی نداری شبیه رباب و سکینه برای شما بیقراری از این سختی و دوری راه به شوق تو باکی نداری فدایی زینب پر از شور و عشقی اگر که خدا خواست به زودی دمشقیم فدایی زینب پر از شور اگر که خدا خواست به زودی دمشقیم لبیک یا ابن الهی قطعنا إليك الصحاري هلا يا أمير الفرات أضفنا فإنا ضيوف أضف هؤلاء المشات قطعنا إليك الصحاري هلا يا أمير الفرات أضفنا فإنا ضيوف أضف هؤلاء المشاهد نسير إليك نهارا ونحلم بك في الليالي نعد الخطى والعلامة ونبكيك حتى الوصالي نسير إليك نهارا ونحلم بك في الليالي نعد الخطى والعلامة ونبكيك حتى الوصال نسيلك نهري يا بحر المعالي نسيلك نهري يا بحر المعالي بصخر وسد أبد لا نبالي نسيلك نهري يا بحر نسيلك نهر يا بحر المعالي صخر وسد أبد لا نبالي أبد لا نبالي لبيك يا ابن الحيدر يا ابن الحيدر لبيك يا ابن الحيدر
بحيدك، إذا لا نخاف المخاطر ونفديك بالقلب والروح، وليس فقط بالحناجر، ولدنا على حب حيدك، إذا لا نخاف المخاطر ونفديك بالقلب والروح، وليس فقط بالحناجر. والحمد لله صرنا بلطفك شعبا أبيا، سنمشي إلى القدس يوما مع المسلمين سويا. والحمد لله صرنا بلطفك شعبا أبيا، سنمشي إلى القدس يوما مع المسلمين سويا. سلام على الشام يا رمز الصمود، سلام على الشام الصمود وبحرين والقدس أسير القيود. بحرين والقوس أسير القيود. لبيك يا ابن الحيدة، لبيك يا ابن الحيدة، يا ابن الحيدة، يا ابن الحيدة يا حسين. يتجه هذا الحشد الكبير من محبيك نحو كربلاء بنيات صادقة وقلوب مشتعلة شوقا لزيارتك وتوارة للتقرب بها إلى الله، ليحرروا أنفسهم من الذنوب والتعلقات الدنيوية. يا سيد الأحرار، يا سيد الأحرار، نعدك أن نتجه معا نحو القدس مشيا على الأقدام، ونحرر تلك الأرض المقدسة من براثن الصحاينة الغاصبين، وأن نذهب قريبا إلى الشام لنخلص مقام أختك زينب الكبرى من حملات لقطاء الصحاين وأمريكا، وهم العناصر السلفية والتكفيرية والإرهابية والوهابية الذين لم يدركوا شيئا عن الإسلام الحقيقي. يا أمريكا يا أمريكا.